عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك في حصة أخرى من الدروس مع English 5 في 5. اليوم عندنا الدرس ديال just و only. هاد جوج الكلمات هادو عادة كيتخالفوا للناس حيت هما كيتستعملوا بزاف بنفس المعنى، وكاين بعض الحالات اللي ما تقدرش تستعملهم حيت ما كيكونوش كيعنيو نفس الشيء. يعني على حسب الاستعمال ديالهم كتقدر انك تستعمل مثلا just ولا تستعمل only، يعني كيكون عندك الاختيار. وفي بعض الحالات كتقدر تستعمل غير just باش تكون الجملة صحيحة او غير only. اليوم غادي نشوفوا الحالات اللي كتستعملوا بجوج اللي تقدر تختار بيناتهم، والحالات اللي كتستعمل غير الاولى او غير الثانيه. نبداو في اول حاله كيتستعملوا فيها بجوج. هذه هي الحاله اللي كيجيو فيها بنفس المعنى واللي كتكون كتعني no more than كتعني لا اكثر من، يعني كيكونوا كيعنيو فقط واحد العدد فقط، ودائما كيكون موراهم عدد او كميه. نشوفوا اول مثال، مثلا it's just $1. عفوا It's just $1. It's just $1 كدعني إنه فقط واحد ديال الدولار، $1 فقط، دولار واحد. يعني هنا كدعني فقط واحد العدد. وفي نفس الوقت ملي كيكون عندنا هاد فقط واحد العدد كنقدروا نستعملو حتى only، حتى هي كتكون صحيحة في هاد السياق هذا. إذا كنا كنعنيو فقط واحد العدد معين ديال شي حاجة أو واحد الكمية معينة ديال شي حاجة، هذه هي الحالة اللي كنستعملوهم فيها بجوج. شوفوا مثال آخر باش نفهمو أكثر. He only wants 2 apples. هو فقط يريد 2 apples، جوج ديال تفاحات. هو فقط يريد جوج ديال التفاحات، يعني خصو غير جوج ديال التفاحات. هنا اذا لاحظتي only كنستعملوها قبل من الفيرب، قبل من الفعل wants يريد، ولكن ملي كنجيو نبدلوها بجاست كنستعملو just قبل من الرقم. دائما just كتبع الرقم و only كتبع الفعل. اذا ما كانش الفعل في الحاله اللي شفنا الاولى، هنا في هذه الحاله هذه ما كانش عندنا الفعل، يعني كان عندنا it's only $1 غير verb to be. هنا في هذه الحالة دائما كيسبقوا العدد، ولكن ملي ضفنا الفعل هنا just كيسبق الرقم، حيث إذا بدلنا المكان ديال just كيعني حاجة أخرى. هنا كيعني هو يريد فقط جوج ديال التفاحات، يعني هاد فقط كتعني جوج تفاحات، يعني فقط واحد العدد معين التفاحات. ولكن اذا بدلت لها الرقم وسبقنا just غادي يكون المعنى ديالها هو فقط يريد جوج تفاحات، يعني غير خصو جوج تفاحات. يعني هاد just كتكون كتعني want، يعني كتكون تابعه لهاد want. يعني مثلا اذا بغيت نقول مثلا هو لم يفعل كذا، هو فقط يفكر انه يفعل كذا، فهمت؟ يعني هو باقي ما عملش هاد الحاجه هادي، هو غير فكر انه يعملها بحال هكذا. يعني he just wants 2 apples، يعني هنا كتكون هاد just راجعه على الفعل. اذا بغيتي هاد رجع على الرقم كتستعملها قبل من الرقم مباشره بحال اللي شفنا هنا. ندوزو لمثال اخر او الحاله اخرى. هذه هي الحاله اللي شفنا الاولى، هي الحاله اللي كتستعملوا فيها بجوج. دابا غنشوفوا الحاله اللي كتستعمل فيها غير just بوحده. الحاله اللي ما نقدروش نبدلو just ب only هي الحاله اللي كيتبعها verb to do او اي فعل في simple past. كتكون كتعني انا يلاه عملت واحد الحاجه، يعني يلاه كنت كنعمل واحد الحاجه او يلاه ساليت من واحد الفعل معين. نشوفوا الامثله. مثلا I just ate، هذه هي ال past simple ديال eat، verb to eat، أكل. دائما just كيتبع ال past simple أو simple past. So I'm not hungry. I just ate، أنا يلاه كليت. So I'm not hungry، إذن يعني كنتيجة أنا ما فياش جوع، أنا لست جائع. أو نقدر نستعملوها بهالطريقة هذه I just heard
I just heard عاو verb to hear. في ال past I just heard أنا يلا سمعت about what happened. يلا سمعت شنو وقع، يعني يلا سمعت الموضوع اللي وقع. يعني هذه هي الطريقة اللي كنستعملوا بها just بوحدة، اللي كنبغيو نقولوا يلا وقعت واحد الحاجة. الحالة هذه نيت إذا كان عندنا verb to be، يعني ماشي فعل عادي فحال اللي كنا كنتكلموا عليه دابا، يعني فحال مثلا verb to hear أو verb to eat. ملي كيكون عندنا verb to be كتكون حالة خاصة اللي كنسبقوا فيها الفعل، عاد كنقولوا just. يعني I was just there، يلا كنت تما. I was just there. دائما ملي كنجيو نستعملوا verb to be كنسبقوه على just. I was just talking about you، يلا كنت كنتكلم عليك، قد كنت أتكلم عليك للتو. هاد just هي للتو. هذه هي الحالة الثانية اللي كنستعملوا فيها غير just. إذا قلنا الحالة الأولى كنستعملوهم بجوج كيكون المعنى ديالهم ليس أكثر من واحد العدد أو من واحد الكمية. الحالة الثانية هي هذه ديال just كيكون المعنى ديالها يلا عملت واحد الحاجة. دابا غنشوفوا الحالة الثالثة ديال only. only ملي كنستعملوها بوحدة كتكون عادة adjective يعني وصف. كنكونوا كنستعملوها بهذه الطريقة هذه the only هو الوحيد، يعني شي حاجة الوحيدة أو the only شي حاجة. نشوفوا أمثلة. You are the only one I know here. You are the only one I know here. You are أنت the only one الشخص أو الأحد الوحيد the only one I know here الذي أعرفه هنا. يعني أنت هو الشخص الوحيد اللي كنعرفه هنا في هذا المكان هذا. هكذا كنستعملوا هاد the only زائد ديك الشيء اللي كنهضروا عليه أو الشخص اللي كنهضروا عليه. This is the only pen I have. This is هذا هو the only pen القلم الوحيد that I have اللي عندي. يعني هذا هو القلم اللي عندي، القلم الوحيد اللي عندي. هنا غادي نكونوا كملنا الدرس ديالنا اليوم. اذا كيف ما قلنا ثلاثه الحالات. الحاله الاولى مفهومه كيكون دائما متبوعه بواحد الرقم او بواحد الكميه. الحاله الثانيه هي يلا وقعت واحد الحاجه او يلا عملت واحد الفعل. والحاله الثالثه هي هذه ديال وصف، يعني the only شي حاجه the only one أو the only pen أو the only شي حاجة كتكون كنعنيو بها الوحيد، ديك الحاجة الوحيدة اللي كاينة. كنتمنى تكون فهمتي مزيان، نتمنى لك التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.